Oui, de retour. غادي تشوفوا هذه هي، رفدنا الطوموبيل في السماء. انا نقولوا رفدناها في السماء، تسمى رانا الطوموبيل راهي النهار فوق Chedisnell Creek كيما قاعدين تشوفوا. ونوري لكم problème وين راهو. شفتوا كي تحطوا لي الواحد دائما حطوا الروضه تحت الواحد، donc ال creek ما يحكمش ولا اي حاجه، ما تدريش يعني الانسان ما يقدر ما يثقش في هادو الحوايج. راكم تشوفوا الزيت، ها ال problème تاعي نوري لكم. هذا هو ال problème، ها تشوفوا الزيت راه يتقطر منه. شتا هادي كاع دفقت، هذيك كاع دفقت الزيت ساحت. هاي هيا كيفاش لازم نقصو هذا منا، la ligne هادي قصوها منا، قصوها منا ونموديفيوها بحاجه. OK، هادي ligne كبيره وهادي ligne صغيره، وهادو les lignes شويه صغار رقاق. ال problème كما قاعدين تشوفوا. هاي وهاو ال creek كيفاش رافد الواحد. وهذا هي طوموبيل قديمه بزاف، ولكن راه واحد لازم يسقمها. OK، ومن بعد هادو كاع نرفدوهم بواحد بلاستيك، يعيطولها zip ties بالانجليزيه. ومن بعد نرفدوهم كاع لهنا. هذه la ligne تاع l'essence، كاين deux lignes دائما. OK alright. وكاين une pompe من الداخل، هذا هو ال réservoir تاع l'essence. كاين une pompe هي اللي تجبد الواحد، تجبد l'essence ال moteur، يعطولها بومب. الشاكما ما فيهاش، قلعت هذاك النهار باش نمشي لوحده جديده ونركبها. والمهم رانا نطبعو بها حتى ربي يفرج. اي OK، واحد ما يبداش يقول لكم وانت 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 في oui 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 oui، بلا قلب شويه عليك خويا. انا كنوري لكم الناس اللي باغي يتعلم شويه la mécanique، نوري لكم شويه basics les bases صغار هكا. هاي من بعد شويه توي.